عليكم السلام أحبتي، هذه الحلقة رقم 665 ولا زلنا مع هجس مالك في اختراع صلاة الكسوف، هذه الحلقة الثانية، ونتوقف مع طعنه مالك لعنه الله في رب العزة جل وعلا ورسوله في الحديث الذي استشهدنا به سابقا، يقول هو يسيء الأدب على رب العزة جل وعلا في قول ينسبه إلى النبي محمد زورا وبهتانا، يعني يا أمة محمد والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبد أو تزني أمته. هذا الملعون مالك ينسب لرب العزة جل وعلا أنه جل وعلا تعالى عن ذلك علوا كبيرا يغار من الغيرة من زنا الرجل مرأة وزنا المرأة بالرجل. ونتوقف عن تحليل مغزى هذا الهجس الواقع، لأنه في اعتقادنا كان البداية لما قالته الصوفية فيما بعد من أن التحقق بالحق أو الاتحاد برب العزة جل وعلا استغفر الله العظيم يكون عندما يلتقي الرجل والمرأة. هنا يكون التحقق بالحق عندهم، لأن في نظرهم أن البشر جزء من الله. مالك بدأ الإشارة بهذا، ثم بعد ذلك تطور الأمر إلى إلى التحقق بالحق عن طريق الاتصال الجنسي بين الرجل والمرأة. ومالك دائما سباق بكل شر في تاريخ الفكري والعقيدي لمن يسمون بالمسلمين. وبعدين مالك بعد كده يقول يا أمة محمد، يعني ينسب ذلك الكلام للنبي زورا وبهتانا، والله لا تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثير. هنا بزعم الوعظ ينسب مالك للنبي محمد أنه يعلم الغيب، ولم يكن عليه السلام يعلم الغيب. طيب حديث آخر، حدثنا عن مالك طخطخ عن ابن عباس أنه قال خسفت الشمس فصلى الرسول صلى الله عليه وسلم والناس معه فقام قياما طويلا نحو من سورة البقرة، يعني قاعد يصلي كتير قوي وهو قائم، ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع فقام قياما طويلا ودون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا ودون الركوع الأول، ثم قام قياما طويلا ودون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا ودون الركوع الأول، ثم رفع فقام قياما طويلا ودون القيام الأول، ثم ركع طويلا ودون الركوع الأول، ثم انصرف وقد الشمس فقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله. يعني اذكروا الله. طب ما لي الصلاة الطويلة ديت قاموا ودون الأول وأول الأول هجس. قال يا رسول الله رأيناك تناولت شيئا في مقامك هذا ثم أنك تكعكعت. مش عارف تكعكعت دي يعني ايه. فقال إن رأيت الجنة فتناولت منها عنقودا ولو أخذته لأكلتم منه ما بقيت الدنيا، لأكلتم منه ما بقيت الدنيا. ورأيت النار فلم أرك اليوم منظرا قط أفظع، ورأيت أكثر أهلها من النساء. قالوا لما يا رسول الله؟ قال لكفرهن. قيل أيكفرن بالله؟ قال ويكفرن العشير ويكفرن الإحسان، لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. يا بعيد. ده هجس ينفع لأفلام سمعين ياسين. طبعا هو ينسب هذا الكلام لابن عباس، وابن عباس يعني حين مات النبي كان دون البلوغ، ويقول لك انه رأى النبي عند يعني التاريخ بيقول لك انه رأى النبي عند فتح مكة، وبعدين العباس رجع بابنه الى مكة والنبي رجع المدينة لغاية لما النبي مات. شافوا وقتين، مرة 2 3. المهم هذا الحديث آسف، هذا الحديث فيه اختلافهم في هذا التشريع لصلاة الكسوف عن الهجس السابق، ويعني مش مهم نتوقف معه، لكن في إضافة لهجس أن النبي يعلم الغيب، وأنه بينهم يصلي وهو يصلي بينهم صلاة الكسوف دي رأى الجنة وأخذ منه عنقودا
قال إني رأيت الجنة فتولت منه عنقودا ولو أخذته لأكلت منه ما بقيت الدنيا. يقول لك إن رأيت الجنة فتناولت منها عنقودا، يعني خد، ويقول لك ولو أخذته. طب ما أنت بتقول أنت خد، وبين لو أخذته وبين ده ليهم يعني هتاكلوا منه لغاية آخر الدنيا. طب ازاي هم هيعيشوا لغاية آخر الدنيا؟ والعنقود ده كلهم بقى جيلا وراء جيل ياكلوا منه. وبعدين يعني طب ويبخل عليهم ليه بالعنقود اللي هو هيخليهم ياكلوا وينبسطوا؟ دول كان حتى بدل ما يطلعوا يعملوا فتوحات وينهبوا الناس ويقتلوا الناس والى اخره. وبعدين الحاجه بقى الفيلم الحلو بقى في دي اللي هو هجاء النساء. مالك عايز، الظاهر كان تعبان من النسوان فعايز يهجوهن، فراح ساكع الكلام الفارغ ده ورأيت أكثر أهلها النساء اللي في النار يعني. قالوا لما رسول الله؟ قال لكفرهن. قيل أيكفرن بالله؟ قال ويكفرن بالعشير ويكفرن الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. طبعا هنا مالك بيعبر عن مشاعر الزوج المقهور، وهو دايما عادة الكل بيقول كده يعني كلمة مشهورة ان انت دنك تبقى كويس مع مراتك على اي حاجة تقول لك وانا شفت منك حاجة. فالاستاذ مالك حولها الى دين. حديث بعد كده تاني اللي هو منسوب الى عائشة زوج النبي ان يهودية جاءت تسألها فقالت أعاذك الله من عذاب القبر. فقالت عائشة يعذب الناس في قبورهم؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم عائدا بالله من ذلك ثم ركب رسول ذات غداة المركبة فخسفت الشمس فرجع ضحى فمر بين ظهراني الحجر ولا الحجر مش عارف، ثم قام يصلي وقام الناس وراءه فقام قياما طويلا ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع فقام قياما طويلا المهم بقى كل شويه قيام طويل ركوع طويل قيام طويل ركوع دون القيام الاول. الكلام ده كليته الى ان ايه بقى ثم انصرف ثم رفع ثم سجد ثم انصرف وقال ما شاء الله ان يقول ثم امرهم ان يتعوذوا من عذاب القبر. الفيلم ده معمول كله عشان خاطر عذاب القبر. واحنا لنا كتاب طبعا طلع سنه 1993 في انكار عذاب القبر والثعبان الاقرع. هناك عذاب في البرزخ لفرعون وآله ولقوم نوح، وهناك طبعا نعيم في البرزخ لمن يقتل في سبيل الله. لكن بقى واحد يعذب في قبره هذا كلام هجس، وهو اصلا يعني متوارث من الديانه الفرعونيه القديمه. لكن الاستاذ بقى مالك راح حاطط ده، وهو اول واحد بقى قال في حكايه عذاب القبر، وبعدين بعد كده اتعملت احاديث هجس كتيره في عذاب القبر. حديث اخر حدثني يحيى عن مالك عن هشام عن فاطمه بنت المنذر عن اسماء. هنا اسماء بنت بكر راحت لاختها قالت اتيته عائشه زوج النبي حين خسفت الشمس فاذا الناس قيام يصلون واذا هي قائمه تصلي. الله، طب ازاي؟ يعني هي راحت لعائشه اختها في بيتها فلقيت الناس بقى بتصلي، يعني بيصلوا في بيت عائشه مثلا في حجره عائشه ولا بيصلوا فين؟ بيقول لك فاذا الناس قيام يصلون واذا هي قائمه تصلي. على فكره يا جماعه بتوع الاحاديث دول في الكذب بتاعهم مش كذب، ما هوش يعني ما هوش كذب ماهر، يعني ما هوش كذب متساوي، يعني ده هو كذب عبيط. أتت عائشة زوج النبي حين خسفت الشمس فإذا الناس قيام يصلون وزي قيام تصلي فقلت ما للناس فأشارت بيدها نحو السماء، يعني هتلاقي بص طلع فوق. طب هتطلع فوق بقى وهي طب ما هي في أوضة عائشة مفروض، والله عائشة كانت واقفة بتصلي مع الناس ما تعرفش. وقالت سبحان الله فقلت آية فأشارت بأساء نعم، وهي بتصلي قالت سبحان الله. وين هي إيه اللي حصل؟ ديت آية؟ قالت لها يس اوف كورس. قالت فقمت حتى تجلاني الغش وجعلت أصب فوق رأس الماء، يعني غشي عليها بقى الست أسماء وجعلت أصب الماء فوق رأسي. الله، يعني غشي عليها وبين قعدت تصب الماء فوق رأسها. طب ازاي بقى؟ المفروض اللي مغشى عليها يا اخوانا بيبقى غائب عن الوحي. فين؟ طب ازاي بقى تبقى غائب عن الوحي وتقعد تجيب ميه وتحط على راسها، وتجيب ميه منين وتحط على راسها منين اذا كانت صح يا الولي؟ وجعلت اصب الماء فوق رأسي فحمد رسول الله، طبعا بقى صحصحت
رسول صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه وقال: ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيته في مقامي هذا حتى الجنة والنار. يعني إذا بقى هو بعد الصلاة خطب الخطبة دي وقال لهم بقى علوم بقى غيبية: ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيته في مقامي هذا. يعني ما فيش حاجة قبل كده، معنى كده ان قبل كده ما كانش بيشوف بقى الغيب. هو المرة دي بقى في المقام ده، في الست أسماء اللي هي بتقوله إن هو ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيته في مقامي هذا حتى الجنة والنار، ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل فتنة الدجال. الرب لك: لا أدري أيتهما قالت أسماء يؤتى أحدكم فيقال: ما علمك بهذا الرجل؟ فأما المؤمن أو الموقن فيقول: لا أدري أي ذلك قالت أسماء، فيقول: هو محمد رسول الله إجاب بيانات وآمنا إليه. ثم المرتاب يقول لك: لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقتله. هنا بقى هجس تاني، وبدأ به مالك عليه لعنة الله، اللي هو حكاية بقى إيه؟ المسيح الدجال. وقال لك بقى المسيح الدجال ده هيجي، يعني هم طبعا الاحاديث اللي جت بعد كده وذكرها البخاري وغيره وغيره بقى ان المسيح الدجال هيظهر اخر الزمان. وده طبعا هو كله يعني اخذ من التخريفات اللي جت عند اهل الكتاب في حكايه بقى المسيح والمسيخ، وهي اصلا مستقاه من العقيده الفرعونيه بتاعت ايزيس واوزوريس وست. اوزوريس اللي هو الراجل الطيب، وست هو الاخ الشرير، واللي هم هيرجعوا اخر الزمان الى اخره. ده الاستاذ مالك حط الكلام ده في الهدس ده في موضوع صلاه الكسوف. لكن هو هنا اضطراب مضحك قوي، ان اسماء زالت تقطع عشاء فرأتها تصلي، والمفهوم انها زالتها في حجرتها، ولكن تستمر وقائع الفيلم. مفاجأة بان عائشة تصلي ومعها الناس. ثم لقطة اخرى بقى في الفيلم ده مفاجأة، والنبي يقوم الناس في الصلاة بل ويخطب ويحذر من عذاب القبر والمسيح الدجال او المسيح الهجاص. يعني اذا عملنا ده فيلم يبقى فيلم سريالي، يعني غير مفهوم، يعني واحد بيشخبط يعني. المهم بقى ان يعني انا بنتساءل كده واحنا زعلانين قوي. الكلام ده موجود في موطأ مالك. الجماعه اللي هم بيعتقدوا في مالك مش قروا الهجس ده، يعني مش قروا كل الهجس اللي موجود ده كليته، يعني هو بس يدافعون عن شيء لا يعلمونه. يعني في عدد الجامعات والكليات والأقسام العلمية في بلاد المحمدين، وطبعا مفروض منها حاجات متخصصة في الفلك وكذا وكذا. ما حدش منهم عرض الأحاديث الهجس بتاعت مالك ديت على ما وصل إليه العلم الحديث في الموضوع ده. يعني انتوا لازم يعني قاعدين بقى تنتظروا لغاية لما يظهر أهل القرآن ويقول لكم الكلام ده كله كلام هجس؟ اهلا وسهلا بكم احبتي ورجاكم على قناه القرآن في قناه اهل القرآن في موقع اهل القرآن. تنسوا المشاركه بشير ولايك، وعليكم السلام.